السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة طبخة مع عزيزة. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بالجميع. اليوم ان شاء الله ندير معكم الكرعين بالحمص. دابا ندوزو للمقادير وطريقة التحضير. عندي هنايا الكرعين، كل واحد يدير على الجهد اللي بغا. عندي بصلة كبيرة مقطعة رقيقة، جوج كيسان ديال الحمص اللي مفزكين، عندي 7 الريوس ديال الثومة، هنا عندي نص معلقة صغيرة ديال الابزار، الخرقوم، الكمون، الفلفلة حمراء، راس المعلقة ديال السودانية، معلقة صغيرة ديال السمن، الضمة ديال الزعفران، الملحة، 3 المعالق ديال الزيت. غادي نخلط كلشي وغادي نروي بالماء اللي هو طايب، وغادي نسد عليها وغادي نديرها فوق البوطة حتى تبدا تصفر الصفارة، وعاد غادي نحسب ليها ساعة ولا نص ساعة على حساب الكرعين واش كبار ولا صغار. كنشكر كل واحد دخل عندي، كاع اللي كيعرفني ولا اللي ما تيعرفنيش دخل عندي دار ليا لايك ودار اشتراك ودار التعليق زوين. كنقول لكم شكرا ونرضى لكم ان شاء الله في ساعة الخير، ومرحبا بالجميع. وكنتمنى تقبلوا عليا وعلى الوصفات ديالي. مرة كيكونوا هكا شوية على قد الجيب، مرة تيكونوا شوية طالعين. هذوك اللي طالعين نخبيهم حتى النهار اللي تكون ان شاء الله القضية مزوره، وديك الساعة نديروهم. دابا نديروا هذوك الوصفات اللي خفافين هكا بساطين. شوفوا حنا دراوش وباغيين نعيشوا مع الناس دراوش. هذا هو الشكل النهائي. كنتمنى ينال الاعجاب.